السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جبت لكم هذا المشروب البارد، الخوخ مع ال fraise. كما تعرفوا راه الموسم تاع الخوخ راه متوفر بكثرة، الله يبارك. هاد العام الفاكهة شوية راهي ماهيش نار كيما العام اللي فات. شوفوا الخوخ، انا هنايا كنت جمدته في المجمد الفوقه في الفريجيدار. كي جمد معايا كامل جيت نديرو مع خياتي. هنايا جبتو طلق روحو شوية، décongela شوية باش نقدر نقية باش نرحيه معاكم. هنا خياتي عندكم فاكهة من قبل ولا هكا قريب تخسر لكم، ولا راكو خارجين، نقولوا راكو رايحين مسافرين، ولا تقدروا تغسلوها وتخبوها بهذه الطريقة، كي تجوا لداركم وكامل تستعملوها تجي ما شاء الله، تجي جديدة تقول هذا وين خبيتوها. وشنو كي تستعملوها في المجمد، كي ديروها في البواطه زيدوا ديروها في ال sachet باش ما يدخلهاش la glace لداخل. نقوا الخوخ تاعنا بهذه الطريقة. انا عندي الخوخ اكثر من ال fraise، fraise عندي غير حبيبات. الخوخ تاعي تاع اليوم ما حبيتش نقلع له القشرة، حبيت نستغل كامل les vitamines اللي فيه. نتوما الاطفال، كاين الاطفال بزاف اللي ما يحبوش القشور وكامل، نتوما الاطفال تاعكم ما يحبوش قلعوا له القشرة تاعها، بصح صدقوني ولا غير بالقشره جا واحد البنه بزاف بنين. لازم تعودوهم يشربوا كلش، ياكلوا كلش، parce que الدراري تاع دوكا بزاف واعرين وبزاف صعاب، بزاف يتقلشوا خياتي. نتوما تانيك ولا غير اللي راهم عندنا الجماعة تاوعنا برك؟ واش نقول لكم خياتي، لاول مرة تزور قناتي نقول لك اختي ديري abonner وفعلي الجرس باش يلحقك كامل الجديد باذن الله. اللي راكم معايا نقول لكم خياتي شوية partage باش يطلعوا les vidéos، الله يحفظكم. شوية les j'aime، شوية les commentaires. راكو تفرجوا ماكوش ديروا les commentaires، ديروا les commentaires خياتي. شوفوا هنايا نقيت كامل الخوخ تاعي، قلعت له هذاك العظم. شوفوا هنايا خياتي نجيبوا كمية من الحليب. هنا لو كان تكون عندكم الحليب ارحيوه بالحليب خير، انا ما كانش موجود عندي، درت غير حوالي هكاك ربع تاع كاس تاع حليب، زدت له كاس تاع سكر. هنايا نتوما لو كان يكون متوفر عندكم العسل ما تعمروش الكاس تاع السكر تاعكم مليح، ديروا هكذاك واحد النص كاس تاع سكر، زيدوا له معاه 3 مغارف كبار تاع عسل. نديروا له ونزيدوا له الماء. الماء انا درت حوالي واحد الريتله في قولوا كيلو تاع خوخ مع الاخر. الفاكهة اللي عندي اليوم كانت عندي حوالي واحد الكيلو، درت لها واحد ريتله تاع الماء، لخاطرش الطاس تاعي انا يرفد 2 ريتلات، هيا تعمر لي كامل الفوقه. تجيبوا الاخر تاعكم الروبو اللي يرحي ال jus تاعنا. ننصحكم بهذا الوسمو بزاف يرحي شباب، يرحي ما شاء الله، زعما يرحي حاجة الجامدة يرحيها لك très très bien. شوفوا هنا بعد ما رحيته قعد هاد القشور، انا عجبني هذاك اللون تاعو. هنا عندكم pâte arôme تاع خوخ ولا تاع مشمش تقدروا تضيفوها. تاع ال fraise ما ننصحكمش بها، ما نحبش ال pâte arôme تاع ال fraise في les jus، ما ننصحكمش بها خياتي. انا درت مغرف صغيرة تاع المشماش، كان عندي تاع المشماش. شوفوا اللون كيفاش جا ما شاء الله، جا الله يبارك. ولا غير واحد ال jus واحد البنه يا خياتي. راكو تعرفوا الخوخ بزاف بنين، surtout كي يكون حلو. انا الخوخ تاعي تاع اليوم ما كانش صامت بزاف، قلت لكم جاتني كمية الله يبارك. نتوما انايا خففتوش، درتو دقيق ثقيل، فهمتوني خياتي؟ عفوا، قلت لكم ال jus تاعي تاع اليوم العصير ما خففتوش، درتو ثقيل، حبيتو يكون صحي اكثر، فهمتوا؟ انا هنايا درت 3 مغارف تاع عسل كيما قلت لكم. العسل كنت طيبته في الدار normal، ماشي تاع المشري ولا، قلت لكم عسل يكون طايب في الدار تقدروا تضيفوه، يعطي لكم بنه شابه خير من ديروه غير بالسكر. وهنا اللي عندها الحليب تقدر دير ريتله تاع حليب، تخلطوه بالحليب يجي بنين كتر وكتر خير من الماء. قلت لكم شوفوا درتو عاقد، ما حبيتش نديرو معايا. نتوما كيلو يقدر يدير لكم حتى 3 ريتلات، يديره لكم خفيف ويجي شباب ما شاء الله. هنا غير شافوني خدمتو جاو يجروا. بصحتهم خياتي. واش نقول لكم، بصحتكم نتوما تاني، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. ولا غير جا بارد يبرد القلب، مع درتو مع 2 تاع العشية خياتي، مع القايله. راكو تعرفوا السخانه تاع هاد الايامات تدوخ، بلا خدمة تدوخي، زيدو نخدمو. راكو تعرفوا لازم نخدمو، شكون يخدم عليكم خياتي كون ما تخدموش؟ ما كاش اللي يخدم عليك اختي، لازم تنوضي وتخدمي وتخمي، وهذا كاع يقول لك ما كيش تخمي، لازم تزيدي تخمي. ما علينا خياتي، واش تحبوا، هذه هي الدنيا. قال لك يشوفوا غير المظاهر، ما يشوفوش واش كاين لداخل. هيا نقول لكم تهلاو في روحتكم خياتي، مع السلامة.